Bonjour tout le monde. Aujourd'hui, je vais vous présenter la fiche de lecture du roman La boîte à merveilles de Ahmed Sfraoui. D'abord, on va savoir qu'est-ce que ça veut dire la fiche de lecture. Alors, la fiche de lecture, c'est l'ensemble des informations concernant l'œuvre, pour le but de retenir les éléments essentiels de la boîte à merveilles. Ça veut dire هذه الجملة كتعني أن لا فيش دو ليكتور هي واحد الوثيقة فيها مجموعة ديال المعلومات كتكون متعلقة بديك الرواية اللي بغينا ندرسوها، والرواية اللي بغينا ندرسو هنايا هي لا بوط ميرفي علبة العجائب. وهاد المجموعة ديال المعلومات كتعاوننا باش نتعرفوا على الرواية اكثر، كنعرفوا سميت الرواية، امتى تكتبات وامتى تنشرات، شكون الكاتب ديالها، كنعرفوا الاحداث الرئيسيه، كنعرفوا امتى تكتبات وفين وعلاش الكاتب كتبها. يعني بزاف ديال المعلومات كنلقاوها في ديك لافيش دو ليكتور. دونك هذيك لافيش دو ليكتور كتساعدنا نعرفوا علاش كتهضر ديك ليستوار. الوغ اول حاجه خصنا نعرفوا شنو هو لو تيتر دو لوفر، عنوان الروايه. العنوان هو عندنا لا بواط ا ميرفي. ردوا البال خصكم تكتبوها كيف ما مكتوبه، وردوا البال ديك ميرفي فيها اس. شنو كتعني لا بواط ا ميرفي؟ لا بواط هي علبه، ميرفي هما العجائب، يعني علبه العجائب. وكتبوها مزيان كيف ما هي مكتوبه وسطروا على لو تيتر. ننتقلوا دابا لا دات ديكريتور، يعني التاريخ اللي تكتبات فيه هاد الروايه هذه ديال لا بواط ا ميرفي. هاد الروايه هذه ديال لا بواط ا ميرفي ايتي ايكري اون 1952، تكتبات في 1952. ننتقلوا لا دات دو بوبليكاسيون، يعني التاريخ فين تنشرت هاد الروايه هذه. il était publié en 1954 en 20e siècle. راه هي تنشرت في 1954 في القرن العشرين. نهار الامتحان مثلا يقدر يعطيكم واحد النص واخدينه من لا بوط ميرفي، والاسئله الفهم اللي تحت من النص غادي يقول لك اشنو هو. يعطيك مثلا واحد الطابلو في واحد الخانه ديالك فيه لو تيتر دو لوفر، ومن بعدها يقول لك لو سيكل ولا لوتور ولا ابري لو سيكل. المهم لو سيكل كيتحط بزاف، ونتايا شنو يقول لك اش من القرن تكتبت فيه هذه القصه. غادي تقول لهم في القرن العشرين. عقلوا عليها مزيان، لو 20 سيكل. دابا غنتقلوا لوتور. لوتور هو احمد الصفريوي، سي ان ايكريفان ماروكان. الكاتب هو احمد الصفريوي. عقلوا مزيان، شوفوا مزيان كيفاش كتكتب احمد الصفريوي، ولي بروميير ليتر كيتكتبوا ماجيسكول، وهو ايكريفان ماروكان، هو كاتب مغربي. ردوا البال مزيان كيفاش كتكتب باش يعرفوكم انكم ضابط كتبوا مزيان لا بوطا ميرفي، والكاتب ديالها احمد الصفريوي كتبوهم كما كيتكتبوا باش يعرفوكم انكم راكم ضابطين مزيان هاد الغومو هذا، يعني راكم عارفين مزيان شنو كديروا. ماشي نتوما مثلا كاتبين لا بوطا ميرفي خطا والكاتب خطا، يعني في الاسئله الاخرى ما غاديش يعطيكم اهميه. المصحح ما يعطيش الاهميه للاسئله، يقول شوف هذا كاتب لو تيتر خطا ولوتور خطا وغيجاوب لي على الاسئله. دونك بنادم يرد البال كيفاش كتكتب الحاجه. ننتقلوا دابا لا دات اي لو ليو دو نيسونس ديال لوتور. il naît en 1915 à فاس. تولد في 1915 في مدينه فاس. ننتقلوا دابا لدات اي ليو دو ديسي، يعني تاريخ ومكان الوفاه. mort en 2004 à Rabat، يعني توفى في 2004 في مدينه الرباط. يعني تولد في 1915 في فاس، ومات في 2004 في مدينة غابة. يعني الكاتب هنا مات في العمر ديال 89 عام. ننتقلوا دابا نعطيو اوتر اوفر ديال احمد الصفراوي. لا بروميير لو شابلي دومبر، شجر العنبر. لا دوزيام لو جاردان دي سورتيليج، حديقة الصحراء. هاد لي زوفر هادو اوتر اوفر من غير لا بوطا ميرفي. يعني احمد الصفراوي كتب لا بوطا ميرفي، وهاد جوج هاد لي زوفر هادو يعني كتب بزاف وحنا خدينا منهم غير جوج. هاد الجوج هادو حاولوا تحفظوهم ان شاء الله، حيتاش في الامتحان يقدر يحط لكم مثلا يحطوا لكم النص عنده علاقه بلا بوطا ميرفي. المهم الاسئله كلهم ما تكون عندهم علاقه بلا بوطا ميرفي. ديكم شنو لو تيتر دو لوفر، لوتور، يعني اش من سياكل، وامتى تزاد امتى مات. يعني اي سؤال تقدر تحط. ويقدر يحط لكم عطوني دوطخ اوفر ديال احمد الصفريوي، يعني كتبوا لهم هاد الجوج.
دابا نشوفوا شنو هو لوبجيكتيف دو لوتور، يعني شنو هو الهدف ديال الكاتب من هاد الروايه هذه. احمد الصفريوي فولي راكونتي سا في دو لونفونس. الكاتب هنا في الطفوله ديالو كان كيحس بالوحده، لا سوليتود، لهذا باش يتجاوز هذا الاحساس هذا قرر باش يكتب لنا هذه الروايه هذه، قرر يكتب لنا هاد لا بوطا ميرفي باش يتجاوز هذا الاحساس ديال الوحده. دابا ننتقلوا نشوفوا لو جونغ. لو جونغ هو رومان اوتوبيوغرافيك. شنو معنيت رومان اوتوبيوغرافيك؟ يعني لوتور écrit sa propre vie. يعني هنا لوتور هو اللي كيعاود لينا. لوتور سي لو ميم طون لو ناراتور، سي لو ميم طون لو بيرسوناج برينسيبال. يعني لوتور هو الكاتب، هو نفسه لو ناراتور، هو زعما اللي كيعاود لينا، هو نفسه لو بيرسوناج برينسيبال، هو نفسه الشخصيه الرئيسيه ديال هاد الروايه هذه. بارفوا في الامتحان كنقدروا نلقاو لو جونغ وكنلقاو لانديس كو لو مونطر. يعني لو جونغ الا قلتي داك لو جونغ علاش قلتيه، مثلا لو جونغ تكتب رومان اوتوبيوغرافيك، علاش قلتي اوتوبيوغرافيك؟ عطيني واحد لانديس. شنو هو لانديس اللي غتكتب اليوم؟ غتكتب اليوم لومبلوا دو لا بروميير بيرسون جو، يعني لوتور هو اللي كيهضر، كيستعمل جو، يعني كيهضر على راسو. عاوتاني لو دوزيام انديس غتكتب اليوم ان لوتور هو لو ميم طون لو ناراتور هو لو ميم طون بيرسوناج برينسيبال، يعني لوتور ايغال لو ناراتور ايغال لو بيرسوناج برينسيبال. هاي دابا غادي ننتقلوا لو بوين دو في او فوكاليزاسيون. يعني في الامتحان تقدروا يا اما يسولوكم شنو، يقول لكم شنو هو لو بوين دو في، ولا يقدروا تلقاو السؤال اللي يقول لكم شنو هي لا فوكاليزاسيون. غتكتبوا انترن. علاش انترن؟ car le narrateur est le même temps le personnage principal، يعني هذاك اللي كيعاود لينا هو في نفس الوقت البيرسوناج برينسيبال، هو في نفس الوقت الشخصيه الرئيسيه. دابا ننتقلوا للروجيستر دو لونغ. بارفوا تقدروا تلقاو حتى نيفو دو لونغ، يعني تقدروا تلقاو شنو هو لو روجيستر دو لونغ ولا لو نيفو دو لونغ. دونك الا قال لكم لو روجيستر دو لونغ ولا نيفو دو لونغ غادي نقولوا كورون. دابا غادي ننتقلوا لجونغ دو ليتيراتور. عندنا هنا في هاد لا بوط ا ميرفي ليتيراتور ماروكين ديكسبرسيون فرونسيز، يعني هنا الكاتب كيستعمل لينا ليكسبرسيون التعبير ولا الاسلوب الفرنسي، ولكن كيعاود لينا على الادب والتقاليد والعادات المغربيه، يعني كيعاود لينا على الادب والتقاليد والعادات المغربيه باسلوب فرنسي. نومبر دو شابيتر. فهاد الغومون هادي ديال لا بوط ا ميرفي فيها 12 شابيتر، 12 شابيتر. دابا غنتقلوا لنومبر دو سيزون. فهاد لا بوط ا ميرفي هادي فيها 3 سيزون اللي هما ليفير اللي هي فصل الشتاء، لو برانتون اللي هي فصل الربيع، ليتي اللي هي فصل الصيف. دابا غنتقلوا لاج دو ناراتور سيزون. لي تيم برينسيپو ديال هاد لا بوط ا ميرفي سون لا فامي اي لا سوليتود. لي تيم برينسيپو هما المواضيع التي تدور فيها القصه، يعني هاد لي تيم هادو سو سون دي تيم كي بو être traité en production écrite. C'est-à-dire, la production écrite elle sera en relation avec ces thèmes-là. يعني في la production écrite كيعطيوك تهضر على لي تيم اللي عندهم علاقه بلا فامي ولا سوليتود. مثلا في امتحان عطاوكم نص الامتحان عطاوكم كتهضروا على لا بوط ا ميرفي، يعني الاسئله اللي من موراها كيكونوا 10 الاسئله كيكونوا عندهم علاقه بلا بوط ا ميرفي، يعني كيعطيوك هكا سيتوياسيون دو باساج، كيعطيوك هكا لوتور، المهم كيعطيوك اسئله وكيعطيوك اسئله عندهم علاقه بداك النص اللي عطاوكم. ابري كيدوزو لا برودكسيون اكريت. لا برودكسيون اكريت كيعطيوكم شي موضوع تهضروا عليه وعنده علاقه بهاد لي تيم هادو، عنده علاقه بلا فامي ولا لا سوليتود. ننتقلوا دابا لتيب دو ديسكور. ناراتيف ديسكريبتيف. ناراتيف الكاتب كيعاود لينا il raconte. ديسكريبتيف كيوصف لينا، يعني في هذه الروايه هذه في هذه القصه كامله الكاتب كيعاود او ميم طون كيوصف، مشيت لهنا ودرت هذا ولبست هذه وشفت هذه ودرت هذه، يعني كيعاود وكيوصف او ميم طون كيوصف. دابا ننتقلوا ليو دي زيفينمون، يعني المكان فين طرات هاد الاحداث، مكان الاحداث. لا فيل دو فاس، هادشي كله طرا في مدينه فاس. ننتقلوا دابا لاخر حاجه هما لي بيرسوناج برينسيپو. لي بيرسوناج برينسيپو ديال هاد الغومون هذا هما سون سيدي محمد، هو اللي الناراتور هو اللي كيعاود لينا،
سون بير عبد السلام يعني الاب ديالو عبد السلام، سا مير زبيده يعني الام ديالو زبيده. في هذا الغومو هذا كاين بزاف ديال لي بيرسوناج، ليونا بليزيور، ولكن حنا اختارينا لي بيرسوناج برينسيبو، الشخصيات الرئيسيه. وبهذا كنكون وصلنا لنهايه ديال الدرس ديالنا. جيسبر كو سات فيديو فو بليغا، كنتمنى تعجبكم هذا الفيديو ان شاء الله. وإلا عجبتكم ما تنساوش ديروا لي واحد جيم والاشتراك، وما تنساوش تضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد. وكنتمنى تكون هذا الفيديو نفعتكم بزاف وتكونوا استفدتوا بزاف ان شاء الله، وكنتمنى لكم حظ سعيد بالتوفيق ان شاء الله. ابيانطو.